اندلع معي. منين نزل هذا؟ مفتاح؟ ميساء، ميساء، جايين رفقاتك اليوم؟ ايه جايين، شو بدك يانا نرسب يعني هالسنة؟ أنا ماني عرفان شو بدك تستفيدي من هالبكالوريا. والله بدي سجل بالجامعة. نجوم السما عرب لك ما تسجلي بالجامعة. No no. شو يعني؟ انت بتعرف شو يعني. يعني هي تبع الكل؟ للكل. بدك تقولي له؟ للكل. انت فسادة. أنا أكبر فسادة. بتعرفي ميساء، أنا بحب الثقافة كثير. فعلا بعد البكالوريا أنت لازم تسجلي بالجامعة، بس لاقي لك شي فرع ما في دوام.